السلام عليكم مشاهدي الكرام، معكم هاجر من قناة شهية طيبة فود هاجر. اليوم حلقة اليوم التتمة ديال لي فولوفون مع بنفس لاباط لي كيش بواحد الكريمة جديدة كما كتشاهدوا معايا. كتجي لي كيش ديالنا عاقدين. كنتمنى تنال اعجابكم. بقاو معايا طريقة التحضير. لاباط فيتي اللي كنت حضرت معكم في الحلقه السابقه، والرابط ديالها تلقاو في صندوق الوصف. التتمه ديالها هي هاد الحلقه. غادي نبسطو لاباط فيتي على سطح العمل كما تشاهدوا معايا. نبقى نبسط فيها بشوي بشوي حتى ترقاق مزيان، لان لي كيش ما بغيتهمش يجيو فيهم واحد الفويطاج كتير، لانه لي كيش باقيين عادي يعمروا. لافارس كذلك درت لهم هي لافارس ديال لي فولوفون ما غادي تشاهدوا معايا. ممكن نفس لافارس ونفس لاباط تخرجوا بها جوج نتاوع الشكال لي فولوفون ولي كيش. فقط لي كيش كتميز بديك الكريمه اللي عادي نشاركها معكم. كتشاهدوا معايا كنحاول نبسطها على سطح العمل مزيان، تكون رقيقه. نحاول نجمع لاباط بهذا الشكل باش تبقى مقاده. غادي ناخذ لي مول ديال لي كيش نوضعهم، وغادي نبسط لاباط فوق منهم. غادي نقطع باش ما نطولش عليكم. غادي نزرب شويه كما كتشاهدوا معايا. تنحاول نقاد لاباط على لي مول كاملين، واش كما قلت لكم باش ما يتنفخوش ليا. غادي نحاول نبيكيوها بالفرشاه واحد شويه، ماشي بزاف، هي شويه، حيت هادي بات فيتي. ولا بات فيتي كتجي رائعه في لي كيش والبيتزا ولي فولوفون. كما كتشوفوا كما كتشاهدوا معايا. نحاول نوضعهم في واحد اللاطه، عاد نصايبوا الكريمه اللي غادي نوضعوها في لي كيش فوق لافارس باش ندخلو كلشي للفران دقه واحده. وكندوزو للكريمه ديال لي كيش اللي ساهله وبسيطه. غادي نحتاجو اول حاجه ياغورت طبيعي. غادي ناخذ هنايا انا غادي نحتاج جوج ديال الياغورت، نتوما تخدموا على حساب الكميه. جوج بيضات ياغورت غادي نضيفو من بعد، حيت حاولت نخدم بواحد وما قدنيش. الثاني فرماج الاحمر وفرماج موزاريلا مبشورين. الملح غادي نضيفو كذلك مع الابزار. نعم،
كملت الياغورت. تنحاول باش يكفيني، ساعه ما كفانيش، كفاوني 2 ياغورت في لاطه ديال ليكيش و2 بيضات. كما كتشاهدوا معايا كميه تاع الفرماج، ملح، ابزار. ممكن تضيفوا البودره ديال الثوم حتى هي كتجي رائعه وكتحيد نيت ديك الزفوره تاع البيض. الزعتر كذلك اي منسم. هنايا ضيفوا ضروري ملعقه كبيره ديال مايزينا، حيت هي اللي كتنشف لينا داك الياغورت، داك الماء اللي تيكون في الياغورت. غادي نضيفوا خميره الحلوى. انا ضفت تتكون هنايا فيها واحد 7 غرام. ضيفوا 11 غرام، هي وحده ونص، 11 12 غرام. كما كتشاهدوا معايا دابا الكريمه ديالنا موجوده. لا فارس عندنا كما قلت لكم كاينه في لي فولوفون، هي فقط تتمه ديال لي فولوفون اللي حضرت معكم. ولا فارس ما بقاتش ليا بزاف، غادي نكمل لا فارس اللي كيش بجامبون دو داند، تا هو كيجي رائع. الكيش ديال الجامبون دو داند كيجيو رائعين. معايا كنحاول بالسطان الجامبون دو داند. ونبدا كنفرسي بالكريمه لي كيش ديالنا كاملين، كيجيو رائعين جدا. هاد لافارس معتمد عليها انا عندي في الدار، كنعتمد على هاد لافارس هادي، على هاد الكريمه اللي كلها فرماج. كنبقى هكا حتى نكمل الكيش ديالنا كاملين ونضعهم في الفران ما يكونش مجهد بزاف، متوسط. شعلت الفوق والتحت، انا عندي فران ديال الغاز. وغادي تشاهدوا معايا الشكل النهائي اللي كيجي رائع جدا. نتمنى تنال اعجابكم وصفه اليوم، واللي منها تنوعوا الطبله ديالكم بنفس لافارس ولا بنفس لاباط فيتي. انا غادي نحاول حتى يبردوا شويه ونبدا نديمو ليهم شي وحدين تحمروا ليا. هذا هو الشكل النهائي ديال لي كيش اللي نتمنى تجربوهم، كيجيو رائعين بزاف، تيجيو بحال لي طاخت مملوئين. كنتمنى تنال اعجابكم ورضاكم. التتمه ديال الحلقه اليوم هي لي فولوفون كما كتشاهدوا معايا، تلقاو في اللوليان ديالها في صندوق الوصف. وهنا غادي نخليكم من بعض الصور من بعض الوصفات اللي قدمت في قناه شهيه طيبه. كنتمنى تنال اعجابكم ورضاكم. ما تبخلوش عليا بلايك. الناس الجداد مرحبا بكم، الضغط على زر الاعجاب وزر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. مرحبا بكم كذلك في الصفحه الرسميه ديالي شهيه طيبه على الفيسبوك، او الصفحه ديالي ديال الانستغرام كذلك شهيه طيبه. تلقاو كل شيء في صندوق الوصف. مرحبا بكم، كنتمنى تنال اعجابكم ورضاكم وشكرا.